ليس النيزك الذي تنتظره سيفتك بكوكب الأرض، وربما ليست الحرب العالمية الثالثة المتوقعة، بل هي ظاهرة اختفاء النحل. بدأت في المغرب ومصر، فما علاقة إسرائيل بذلك؟ وهل تعلم ما الذي سيحدث لو مات النحل؟ رافقنا في هذا الفيديو لنخبرك القصة. انقراض النحل في المغرب. كشفت تقارير ودراسات علمية 5 فرضيات حول ظاهرة انقراض النحل في المغرب. أولها استخدام بعض أنواع المبيدات الحشرية، وعلى رأسها النيونيكوتينويد التي جرى حظرها في أوروبا. فيما أرجع الخبراء أن السبب الثاني يعود إلى عث الفاراوة الذي يتغذى على يرقات النحل، كما يعد القاتل الأساسي للنحل في العالم. وتجلت الفرضية الثالثة في مرض النوزيما الذي يسببه طفيل وحيد الخلية، والذي صنفته وزارة الزراعة الأمريكية كأحد أبرز أسباب اختفاء النحل. أما المحاصيل المعدلة وراثيا فكانت هي الفرضية الرابعة، والتي قد تؤثر سلبا على سلوك العاملات في خلية النحل، مما قد يمنعها بطريقة ما من العودة إلى خلاياها. أما الفرضية الأخيرة فقالت إن مسببها هي ظاهرة الاحترار العالمي بسبب تأثير درجة الحرارة والرطوبة على النحل. المكتب الوطني المغربي للسلامة الصحية أونسا أجرى عدة أبحاث أيضا، وخلص إلى أن اختفاء النحل ظاهرة جديدة تشمل بعض المناطق بدرجات متفاوتة. واستبعدت أونسا بناء على نتائج التحاليل المخبرية التي أجرتها على خلايا النحل، ورجحت أن مرضا ما يصيب النحل، وهو الذي تسبب في حدوث ظاهرة اختفاء النحل. انقراض النحل في مصر. منذ آلاف السنين حافظ النحل المصري على سلالة غير منتشرة حول العالم، بمميزات جعلته في أفضل قائمة عالمية للعسل. بالرغم من أن هذه السلالة تمتد جذورها إلى المصريين القدماء الفراعنة، إلا أنها تشهد ظاهرة غريبة وهي الانقراض. ومن أهم أسباب الانقراض تعرض النحل للأمراض الناجمة عن التغير المناخي الذي يشهده العالم، وقلة المراعي التي أدت إلى ضعف النحل وانتشار أمراض لم تكن موجودة من قبل، بالإضافة لنقص السكر والزهور والمحاصيل التي يلقحها النحل. السكر يستخدم في تغذية النحل في فصل الشتاء، وبسبب التضخم العالمي الذي أدى إلى ارتفاع أسعار السكر جعلت أكثر من 60% من النحل يفقد، لدرجة أن النحالة المصريين تركت العسل للنحل حتى يتغذى عليه. وفي حال استمر الحال على ما هو عليه فإن كل المناحل في مصر مهددة بالانقراض، ما يؤدي إلى أن المحاصيل ستعاني إذا انقرض النحل وسوف يدمر الزرع. ما علاقة إسرائيل بالانقراض؟ قال البرلماني المغربي السابق عن حزب العدالة والتنمية أبو زيد الإدريسي أن سبب اختفاء النحل بطريقة غامضة من المغرب سببه التطبيع مع إسرائيل. الإدريسي صرح أن قطاع النحل هو الأكثر هشاشة في كل مجالات الزراعة، وأردف الإدريسي أن إسرائيل متخصصة في مجال المبيدات الحشرية، ومع أول رشة مبيد مسموم سيموت النحل، وأن قطاع تربية النحل هو أول ما دمر في مصر بعد التطبيع، مما سيكبد خسائر كبيرة وانخفاضا غير مسبوق في الإنتاج الوطني من العسل بسبب اختفاء النحل في عدة مناطق بالمملكة المغربية، وهي ظاهرة جديدة وما زالت التحريات مستمرة حول العوامل المسببة لها. عواقب انقراض النحل. يوجد حوالي 20,000 نوع من النحل في العالم الذين يعتبرون من أهم الملقحات الحشرية. تمتلك الآلاف من أنواع النحل أنماط طيران فريدة وتفضيلات زهرية، إلا أن النحل بجميع أنواعه أخذ في التدهور في جميع أنحاء العالم. عانى النحل في الآونة الأخيرة من ظاهرة اختفاء النحل بشكل مفاجئ، حيث تفقد خلايا النحل أفرادها البالغين فجأة. لكن ماذا سيحدث لو مات كل النحل؟ إذا مات جميع النحل في العالم ستكون هناك آثار تموج كبيرة في جميع أنحاء النظم البيئية. يتم تلقيح عدد من النباتات في العديد من بساتين النحل حصريا بواسطة نحل معين، وقد تموت دون تدخل بشري. هذا من شأنه أن يغير تكوين موائلها وأن يؤثر على الشبكات الغذائية التي هي جزء منها، ومن المحتمل أن يؤدي إلى انقراضات إضافية أو انخفاضات للكائنات الحية. قد تستخدم نباتات أخرى مجموعة متنوعة من الملقحات، وهذا أيضا من شأنه أن يغير النظم البيئية.
بعيدا عن النباتات ستفقد العديد من الحيوانات كالطيور والتي تتغذى على النحل. وفيما يتعلق بالزراعة فإن فقدان النحل سيغير بشكل كبير النظم الغذائية البشرية، ولكن من غير المحتمل أن يؤدي إلى المجاعة. لا تزال غالبية السعرات الحرارية البشرية تأتي من حبوب القمح، والتي يتم تلقيحها بواسطة الرياح، وبالتالي لا تتأثر بتعداد النحل. ومع ذلك فإن العديد من الفواكه والخضروات يتم تلقيحها بواسطة الحشرات، كما أن التلقيح اليدوي لمعظم محاصيل الفاكهة والخضروات يتطلب عمالة كبيرة ومكلفة، وينخفض توفر وتنوع المنتجات الطازجة بشكل كبير. وأنت عزيزي متابع ستيبيغراف، هل تعرف حلولا للحد من هذه الظاهرة؟ أخبرنا ذلك في التعليقات.